طيب احنا اتفقنا ان احنا في حلقتنا النهارده في مفاجآت كتير. واحدة من المفاجآت بتاعتنا النهارده احنا عارفين ان انت صوتك حلو. لا مفيش حدش يا محمد تمشي غير لما نسمع حاجة حلوة تدندنها كده. والشعب بقى المايك معاك في الشعب مش عارف هينفع اقوم ولا لا بس المايك مع حضرتك واتفضل. طيب احنا ما انا مش عارف اغني ايه ينفع اغني غنوة. طب غني شعبي صح؟ انا غنيت في مسلسل اسمه عامل ايه؟ مع استاذ خالد الصاوي بس كنت بغني شعبي كنت عامل لواحد اسمه عزت بارومه. هو كان دور كوميدي وكان دمه خفيف قوي. يعني عايزين نسمع منك حاجه بقى. ممكن اغني مثلا اغنيه لبهاء سلطان مثلا. الله يلا بينا. بس انتوا كده فاجئتوني والله. مش احلى بس انت قدها. ماشي هنجرب هنحاول نشوف يلا بينا. طيب هغني اغنيه لبهاء سلطان اسمها صعبان على قلبي جهلك. يلا بينا. صعبان على قلبي جهلك ياللي انت بتنسى اهلك وبتبعد عنهم اشغل ايه بس دلي واخدك منهم تملي منعك تودهم لو بعد الشر يعني قلت وجعني وجعني من اول نستحس من يتهز الجراحك ويبارك يوم نجاح فكر في كلامي بس زي ما النعمة اصلا كلمة جاية من النعيم زي ما الامن مستني على اسم الايمان صلة الرحم اللي بينا اصلا رحمن رحيم كتر خير ربنا وصانا بيها من زمان. الله حلو. الله لا لا لا, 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 لا. استنى ده احنا معانا وقت. احنا معانا حاجه كمان لا. حاجه كمان كده شجن. انا مش بقى مش حافظ اغاني والله بس شيرين عبد الوهاب اي حاجه لو حتى حاجه قديمه انا اصل بص انا جبت كده الصوت يدي شيرين عبد الوهاب اغاني شيرين عبد الوهاب هتبقى قويه جدا. ما انا مش عارف لشيرين حاجات ما تحاسبنيش بسمعها مش ما المشكله مش حافظ انغام بس انغام لا ممكن اغني اغنيه. طب في اغنيه زمان كنت سجلتها بصوتك مثلا ممكن تدندنها دلوقتي؟ في بس مش فاكرها. في اغنيه معينه انت بتحب وانت كده قاعد لوحدك تدندنها مع نفسك تغنيها تعبر عنك؟ في اغنيه لا ما فيش اغنيه بتعبر عن نفسي. ممكن في اغنيه بحب مزيكتها. يلا بينا يعني. يلا بينا. في اغنيه اسمها كان يا مكان عارفينها طبعا. طبعا. كان يا مكان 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 الحب ومالي بيتنا ومدفينا الحنان مدفينا الحنان زرنا الزمان سرق منا فرحتنا والراحة والأمان الراحة والأمان حبيبي كان هنا مال الدنيا عليا بالحب والهنا حبيبي يا أنا يا أغلى من عناية نسيت من أنا الحب اللي كان نسيته أوام من قبل الأوان نسيت اسمي كمان نسيت يا سلام على غدر الإنسان والله زمان يا هوى زمان والله زمان زمان يا هوى زمان والله زمان زمان يا هوى زمان. الله يا محمد انا يعني صدقت لما قلت ان انت صوتك كله شجن بجد. ربنا يخليك. بشكرك يا محمد على وجودك معانا بجد نورتنا يعني. والله انا اللي اتشرفت بيكم يعني بجد خير ختام ان احنا سمعنا صوتك الجميل وان شاء الله موفق في كل حياتك على المستوى الشخصي والفني كمان. ربنا يوفقك يا رب ان شاء الله.